أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने जो ये मेरी वीडियो देखी है इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। अल्लाह की रज़ा के लिए जज़ाकुमुल्लाहु खैर।